السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة جدا وبسيطة لعمل شال مستطيل أو بطانية بيبي أو مفرش سرير. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل ليس أمر، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وحدتنا النهاردة من الوحدات السهلة البسيطة المميزة الجميلة في نفس الوقت. نقدر نستخدم فيها بقايا الخيوط لتكوين شال مستطيل أو بطانية بيبي أو مفرش سرير أو كارديجان أو بلوزة أو كوفية أو أي حاجة انت حابة تكونيها من شكل سداسي. يعني مش شرط انك تشتغليها بلون أو بلونين. لا، ممكن نشتغلها بمجموعة ألوان، ومن بقايا الخيوط المتوفرة عندنا بتشغلي كل وحدة بلون وبتبتدي تشبكيهم في آخر سطر. وهنشوف طبعا مع بعض طريقة عمل الوحدة وطريقة تشبيكها. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك، ده بيكون سمك الخيط معانا، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. إبرتي دي بتكون 3.75، لكن ما يعادل 3.5 مليمتر من الإبرة السيليكون أو الإبرة الألمنيوم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون دائرة سحرية على 2 من الأصابع. ببتدي أسيب مسافة من الخيط وألف الخيط بالشكل ده وأرجع للخلف وأجي تاني للأمام. هجيب الخيط مش جنب بعضه، لأ بجيبه عكس بعضه وأرجع تاني للخلف من نفس المكان وألف إيدي الناحية التانية. هنا بيكون اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي واحدة واحدة. خرج الخيط من على ايديا واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بنحافظ عليه عشان يقفل لنا الدائرة السحرية في النهاية. لما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. طيب اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله الرحمن الرحيم. كده بكون عملت سلسلة، هزود عليها كمان سلسلة، وبكده بكون عملت سلسلتين ارتفاع. ومش بعتبرهم من عدد الغرز اللي بشتغلها، بعتبرهم بس من سلاسل الارتفاع فقط لا غير. يعني تعتبر سنادة تسند لي الغرزة اللي هبتدي اشتغلها عشان بس ابتدي اوصل لارتفاع الغرزة اللي هشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة. لو الدائرة السحرية واسعة شدي خيط البداية ضيقيها او اقفليها زي ما انت شايفة كده على المساحة اللي انت محتاجاها. هبتدي اشتغل 12 غرزة عمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، لانه عمود بلفة واحدة جاي من اسمه ان الف الخيط على الابرة مرة واحدة. اصبح معايا كده حلقتين، الاساسية واللفة اللي لفتها. هدخل داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده 1 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 غرزة عمود بلف. زي ما احنا شايفين في نهاية السطر نبتدي نعد الغرز اللي معانا. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. أصبح معايا 12 غرزة عمود. في المرحلة دي هبتدي بقى أشد خيط البداية خالص، أقفل مركز أو سنتر الدائرة معايا. هسيب السلسلتين واروح لأول عمود اشتغلته، بدخل تحت حرف الفي تحت الضلعين الأمامي والخلفي، وأضيف معايا كمان على الإبرة خيط البداية. أسحب الخيط وأخرج من تحت الحلقات دي كلها ومن تحت الحلقة كمان اللي عندي على الإبرة. هبتدي ارتفع سلسلتين، وفوق كل عمود هشتغل عمودين، وبعد كل عمودين بشتغلهم باخد سلسلتين مسافة. هشتغل فوق اول فراغ كده 1 2، وهياخد سلسلتين 1 2، واروح للعمود اللي بعده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 سلسلتين 1 2، وبكرر فوق كل عمود بشتغل عمودين، وبعد كل عمودين باخد سلسلتين مسافة 1 2 سلسلتين، وهكذا حتى نصل إلى نهاية الراوند. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 مرة. في كل مرة كنت بشتغل 2 عمود بلفة، وبعد كل عمود 2 عمود بلفة كنت باخد سلسلتين مسافة. هروح لأول غرزة اشتغلتها وأقفل بمنزلقة وأمشي بمنزلقة لغاية ما أوصل للسلسلتين، وفوق كل سلسلتين هشتغل 3 غرزة عمود بلفة. 1 2 سلسلة مجرد ارتفاع، وفي نفس الفراغ بشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3 في نفس الفراغ. من تحت يا بنات انا من فوق مش هاخد سلاسل مسافة، لكن من تحت هسيب 1 2 والف الخيط على الابرة واروح فوق السلسلتين اشتغل 3 عمود. 1 2
3 في نفس الفراغ. بكرر، هلف الخيط على الإبرة وبسيب العمودين، وفي الفراغ هنا هشتغل 3 عمود بلف 3 دبل كروشيه في نفس الفراغ، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر، ان فوق كل سلسلتين بشتغل 3 عمود. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما اشتغلنا فوق كل فراغ 3 غرزة عمود بلفة، هنروح لأول غرزة اشتغلناها، بسيب السلسلتين واروح لأول غرزة، بنزل تحت حرف الفي وبقفل بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع سلسلة وهرجع بس لغاية المسافة اللي هي ما بين كل 3 عمود و3 عمود، هنزل من تحت اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو. فوق ال3 عمود اللي في الاول بشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هسيب ال3 عمود، وما بين ال3 عمود وال3 عمود في المنتصف هنا يا بنات في الفراغ ده بشغل غرزة حشو. الفراغ المرة الجاية هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3. هسيب ال3 عمود وفي الفراغ هنزل معايا على الإبرة حلقة، بنزل تحت الفراغ أسحب الخيط وأخرج معانا حلقتين، هدف الخيط وأخرج منهم بغرزة حشو. مرة بشتغل 5 سلسلة وبشغل حشو. مرة بشتغل 3 سلسلة وبشغل حشو، يعني هنا 5 1 2 3 4 5. في المكان اللي ما بين الفراغ اللي ما بين ال3 عمود وال3 عمود بشغل حشو، 1 2 3 وحشو، 5 1 2 3 4 5 وحشو، 3 1 2 3 وحشو، وهكذا حتى نصل إلى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر آخر حاجة اشتغلتها كانت 3 سلسلة وبسيب ال3 عمود، وهنا كنا شغالين حشو فبروح فوقيها تحت حرف الفي للغرزة بقفل بغرزة منزلقة. هبتدي امشي لغاية السلاسل، ما بشتغلش خالص على غرز الحشو، بشغل على السلاسل، بمشي بمنزلقة، هرتفع سلسلتين. فوق ال5 سلاسل بشتغل 4 عمود، 3 سلسلة 4 عمود، اما فوق السلاسل ال3 بشتغل 4 عمود مرة واحدة بس. يعني فوق ال5 سلاسل بعتبرها زاوية وبشتغل مرتين، فوق الفراغ اللي فيه 3 سلاسل بعتبره فراغ واحد وبشتغل مرة واحدة، والمرة بالنسبة لي بتعتبر 4 عمود بلف. كده عندي بسم الله 1 2 3 4 3 سلسلة، 1 2 3 أو سلسلتين زي ما انتوا حابين، وارجع في نفس الفراغ 4 عمود بلف، 1 2 عفوا 3 4. ما بناخدش أي سلاسل مسافة، بروح بقى لل3 سلاسل واشتغل فوقيها 4 عمود، 1 2 3 4. الفراغ اللي جاي بيكون زاوية، يعني بشتغل فيه 4 عمود، 3 سلسلة 4 عمود في نفس الفراغ. طيب انا بشتغل بنفس الطريقة كده لغاية ما بوصل للنهاية، ان فوق الفراغ اللي فيه 5 سلسلة بشتغل زاوية مكونة من 4 عمود، 3 سلسلة 4 عمود. فوق الفراغ اللي فيه 3 سلاسل بشتغل 4 عمود بلفة بس، يعني ما بشتغلش زاوية، وهكذا زاوية 4 عمود زاوية 4 عمود زاوية 4 عمود زاوية 4 عمود، وفي النهاية طبعا بقفل الشغل بتاعي. طيب دوت لو انا بشتغل السطر الاخير للوحدة الاولى. طيب لو انا بشتغل بقى ايه الوحدات كلها الباقيه لي، اول وحده بشغلها كامله زي ما احنا شايفينها بالشكل ده، بيكون زي ما احنا شفنا زاويه، يعني 4 عمود 3 سلسله 4 عمود، الفراغ اللي بعده 4 عمود بس، زاويه 4 عمود 3 سلسله 4 عمود، فراغ عادي 4 عمود، وهكذا زاويه 4 عمود زاويه 4 عمود زاويه 4 عمود لغايه ما اوصل للنهايه. طيب كده انت بتشغلي الوحده الاولى كامله زي ما انت شايفاها كده لغايه ما بتقفلي حتى كمان بغرزه منزلقه في بدايه السطر او في نهايه السطر عندك. طيب لو احنا بقى بنبتدي نشبك بقيه الوحدات او بنشغل بقيه الوحدات، اخر سطر بشتغله هو اللي بشبك فيه في وحده تانية. طيب يا رندا احنا ممكن نغير السطر الاخير نخليه موحد بالنسبه لكل الوحدات، يكون هو لوحده اللي بلون واحد؟ ممكن، وممكن تشتغلي كل الوحدات بالوان مختلفه عن بعضها تماما، وهتشتغلي هيكون الشغل عندك يعني مجموعة ألوان بقى مختلفة من بقايا الخيوط. زي ما احنا قلنا احنا بنشتغل ببقايا الخيوط، فكرتنا النهاردة ان احنا نستغل بقايا الخيوط المتاحة عندنا، فبشغل كل وحدة بلون وبشبك في نهاية اللون اللي انا بشغل بيه، يعني مش شرط انك تشغلي السطر الأخير بلون مختلف. هبتدي اشتغل في الفراغ اللي جاي اللي هو 5 سلسلة 4 عمود بلفة، 1 2 3 4.
طيب كنت باخد 3 سلسلة، تمام، 1 2 3. اوكي يا بنات. طيب انا لما باجي اشبك بشغل سلسلة واحدة بس، وبجيب الوحدة اللي هبتدي اشبك فيها، الجزء طبعا اللي هشبك فيه. هنا عندي دي الزاوية، وش الشغل اهو، وش الشغل هنا، لكن انا عندي الظهرين قصاد بعض. باجي من تحت هنا عندي ظهر الشغل، بنزل انا معايا على الابرة حلقة، بنزل من تحت السلاسل الثلاثة، خيطك لفوق، خيطك لو تحت مش هتعرفي تسحب الخيط، لكن لفوق فوق الوحدة زي ما احنا شايفين. بدخل من تحت الثلاث سلاسل، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم كده كاني اشتغلت غرزه حشو. طيب غرزه الحشو دي هتديه من فوق فراغ كانه السلسله التانية. هشغل بقى السلسله التالتة، يبقى انا عندي كده 1 2 3، يبقى كاننا اشتغلنا الثلاث سلاسل زي ما احنا شايفين اهو، 1 2 3. اشتغلت سلسله غرزه حشو شبكت بيها هنا، واشتغلت سلسله تالتة اللي هي ايه في الجهه اللي هي دي داخل نفس الزاويه. ببتدي اشتغل 4 عمود كمان، اكمل زاويتي 1 2 3 4. طيب انا كده شبكت. المفروض طبعا ان انا بشتغل الزاوية، بصوا اهي السلاسل التلاتة قصاد السلاسل التلاتة، الاربعة عمود دول هتلاقوهم قصاد الاربعة عمود، الاربعة عمود دول هتلاقوهم قصاد الاربعة عمود دول اهم. انا لو جبت الوحدتين على بعض هتبصوا تلاقوهم ايه زي بعض بالظبط. الابرة بتاعتي واقفة هنا فين؟ شايفين بقى المسافة اللي هي ما بين الاربعة عمود اللي هما في الزاوية والاربعة عمود اللي بعدهم، الفراغ ده اللي ما بين دول ودول، هنزل من تحته اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو بالشكل ده. يبقى انا شبكت في الفراغ اللي ما بين الزاوية والاربعة عمود اللي بعدها. هلف الخيط واروح بقى للثلاثة سلسلة دول، واكون 4 عمود بلفة بتوعي، 1 2 3 4. قبل ما اروح اشتغل الزاوية هروح للوحدة اللي في الخلف. هنا الاربعة عمود دول اهم قصادهم دول 4 عمود قصاد 4 عمود اهم كده. يبقى عندي الفراغ اللي ما بين الاربعة عمود دول والاربعة عمود اللي في بداية الزاوية، هنزل من تحته واسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو. وفي المرحلة دي ببتدي بقى اكون، انا عندي هنا دول 4 عمود في الزاوية دي، زيهم هشتغل 4 عمود هنا، 1 2 3 4. كنت بشتغل 3 سلاسل، لو انا بشتغل الوحدة الاولى كاملين هشتغل هنا بقى سلسلة واحدة، واجي من تحت السلاسل التلاتة اشبك بغرزة حشو، وارجع اشتغل سلسلة، وارجع اكمل الاربعة عمود الباقيين في الزاوية ايه في الوحدة بتاعتي، 1 2 3 4. لو عندي وحدة تانية بقى في الجهة دي يا بنات، انا كده خلاص كل وحدة بتتشبك في الوحدة التانية في الاماكن دي، يعني عندي هنا 1 2 3 4، 4 مرات بشبك ما بين كل وحدة ووحدة، بشبك بالشكل ده. ولو انا عندي هنا وحدة اهي في المكان ده، ممكن هتكون وحدة، بشبك هنا مرة وبرجع اشبك هنا وهنا وارجع هنا. طب في المنتصف يا رندا لما اوصل للمكان ده بشبك فين؟ تدخلي في الفراغ بتاع السلاسل هنا، او تدخلي في فراغ السلاسل هنا، او ما تدخليش في الاتنين وتنزلي من تحت الفراغ ده زي ما احنا شايفين اهو، شايفة؟ يعني انا ممكن ادخل هنا اشبك بغرزة الحشو بتاعتي، او ادخل هنا اشبك بغرزة الحشو، او اتجاهل الاتنين وانزل من تحت المكان اللي انا شابكة فيه في الاساس اهو اللي ما بين الوحدتين. وهو ده الصحيح طبعا، ان انا بنزل من هنا اسحب الخيط واخرج الخيط واخرج بغرزة الحشو بتاعتي. بس بالشكل ده بكمل بقى. انا هنا لو عندي وحدات هبتدي اشبك فيها، ما عنديش وحدات ببتدي اكمل وحدتي بشكل طبيعي، ان انا بمشي بقى ايه 4 عمود على كل فراغ فيه 3 سلسلة، والفراغ اللي فيه 5 سلسلة بشغل فيه زاوية مكونة من 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود بلفة. هل بناخد سلاسل ما بين الأعمدة؟ لا، ما باخدش سلاسل. أنا بس ساعة ما بشبك يا بنات هو زي ما احنا شايفين بشتغل الأعمدة، وإيه ما بين كل فراغ وفراغ في المسافة اللي هي ما بين الأعمدة والأعمدة بشبك بغرزة الحشو، وبكمل وحدتي بنفس الطريقة. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نشوف وحدتنا مع بعض شكلها ايه. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بعد خلاص ما خلصت الشغل بتاعي ببتدي بعد كده اروح اقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلناها في السطر عندنا، بسيب السلسلتين وفوق اول غرزة بدخل تحت حرف الفي اقفل بغرزة منزلقة. بعد كده بسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة، وبسحب 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ابتدي اخيطها ايه في داخل او في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين. دي بتكون وحدتنا النهاردة،
وحدة سهلة وبسيطة، وطبعا الحكمة أو الفكرة منها إن احنا نستخدم بقايا الخيوط لعمل منتج جميل. أتمنى إن وحدتنا النهاردة أو فكرتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.